بسم الله البنات، السلام عليكم، صلوا وسلموا كامل على رسول الله. مرحبا بكم اليوم الى وصفة جديدة، وصفة المطلوع ولا خبز الدار، وصفة المشاريع. اختي في هذا الصيف اللي باغية ديري المطلوع ما عليك غير تتبعي الفيديو هذا من الاول للاخر. وصفة سريعة بدون عجن، ثلاث مكونات: ماء، فرينة، ملح، لا زيادة ولا نقصان. ويجوكم تشوفوا فيه الله يبارك، قطن خفيف محمر وسريع. نبداو على بركة الله. حاولت نعطيكم العبر بالكاس. درت 3 كيسان فرينة، عندي غير زوج خبيزات، 3 كيسان فرينة غربلتهم. راكم عارفين بلي راهي سخانه الفرينة بالخوف تفسد. غربلتهم ودرت قريصه ملح، شوية ملح عينك ميزانك، ومغرف صغيرة خميره تاع الخبز. علاه راهي سخانه. ولميت بالماء عادي، ماء من الحنفية، لميت فقط، ما تعجنيش خلاص اختي، لمي فقط، لمي الفارينه وصاي. كيما تلميها خليها ترتاح بلا ما تقضي شغالاتك، ورجعي ليها لمديها فقط دقيقة ولا زوج دقائق على plan de travail. قسميها حساب ما كي باغية ديري. هنا عندي كمية صغيرة، درت سميد رطب وقسمتها على زوج. اذا السر باش تجيك حمراء وخفيفة ماشي معجنه، ما تخبزيش بالفرينه، خبزيها بالسميد الرطب. نقرصوها. انا هنا عندي السني شكل مستطيل، على بها درتهم بيضاويين. انت عندك سنيوات مدورين ديريها شكل دائري عادي. بالطريقة هذه هاي وينه. كل مرة استعيني بالسميد الرطب، السميد الناعم الرقيق كاع، ولا استعيني بالحلال. قرصيها كما تحبي وديريها في السنيوه، خليها تخمر، غطيها وخليها تخمر، دخليها للكوشه، طيبيها وخرجيها. هاي ليك النتيجة اختي، صدقيني تعطيها لبنتك مولات 15 عام، ديري بها حاله في هذا الصيف. مشروع ناجح مربح سريع بدون تعب وما تكلفيش روحك. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم. البنات من فضلكم طلعوا لي القناة، j'aime، commentaire، والى وصفه اخرى باذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.